كم سنة صار لكم متجوزين؟ صار لي 30 سنة كأني 3 ساعات. ابدا ابدا. هي جابت لي السكر، انا جبت لها الضغط من كتر الحلاوة. لك ابوس روحك نور وايمان ما والله والله ما حدا عم بتواصل معهم؟ بنحكي معهم بس ما بقولوا لنا وينهم. انا بسببهم صار يعني صرت مريضه سكر. خليه صار بالأردن. خليه صار يعني صراحة صراحة. ايه ايه. عرفت مين انا؟ لا والله. اخ احسن لك. موفق والله يحميك. شايف الغبرات هذول عم بيطلعوا هيك؟ هذا شرف لنا قبل ما يكون شرف. هون عندنا مصغر كل يوم، هنيك يوم الجمعة، هيك قول له قول له الصراحة. ايه ما بيسأل عليها ابدا. يعني هلا ضربتها السيارة من شي 3 جمع، يعني حتى وصل له خبر وابدا. لك على راسي الرقة واهل الرقة وصباح ومساء الرقة من الرقة، بس راعوا العالم شوي. راعينا. سمعت معلمكم شفرة. فتح وريد. تمام. كله. تجريف مخ. لا. تجريف مخ لا ما عندك؟ لا لا. قص لسان. لا. ما في. بتر وريد. لا ولا درجة. ويبقى القادم أعظم بكثير، والإنسانية لا جغرافيا لها.